أهلا بيكم يا ملوك الأبراج. هنا هيرسكوب، القناة اللي بتفتح لكم أسرار الفلك وتخليكم عارفين اتجاه حياتكم. لو لسه جديد معانا ما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعل الجرس عشان توصلك توقعات برجك أول بأول. الأسبوع الأخير من أغسطس، برج الأسد. الحب. يا أسد، الأسبوع الأخير من أغسطس هيخليك تركز جامد على مشاعرك وعلاقاتك. لو أنت مرتبط ممكن تحس إنك محتاج تقدير أكتر من شريكك. أنت بطبعك بتحب تبقى في الصورة ومش بتحب تحس إنك متساب على الهامش. حاول تتكلم مع شريكك بذكاء وود وما تخليش الكبرياء يخليك تبان بعيد. أما لو أنت سنجل، الفترة دي بتفتح لك باب تعارف جديد، يمكن عن طريق صديق مشترك أو مناسبة اجتماعية. هتلاقي شخص معجب بيك من أول لحظة. بس هنا نصيحة الكواكب: خليك متوازن، ما تدخلش العلاقة بدافع الإعجاب السريع. ادي نفسك فرصة تشوف العمق الحقيقي للشخص ده. العمل. في مجال العمل، الأسد في الأسبوع ده عنده فرص مهمة جداً. ممكن يوصلك عرض أو تقدير من مدير، أو حتى فرصة تثبيت مجهودك في مكانتك. أنت بطبعك بتحب القيادة، والأسبوع ده بيخليك تتصدر المشهد. لكن خد بالك، في ناس ممكن تبصلك بعين الغيرة أو يحاولوا يقللوا من إنجازك. ما تديش الموضوع أكبر من حجمه، واثبت نفسك بالفعل مش بالكلام. لو عندك مشروع خاص أو فكرة، الأسبوع ده ممتاز عشان تبدأ تتحرك فيها، خصوصاً في الجزء العملي والتنفيذي. المال. الأسد الأسبوع ده عنده شوية مد وجزر في الفلوس. ممكن يوصلك مبلغ أو فرصة ربح كويسة، لكن في نفس الوقت في التزامات هتاخد جزء كبير منها. حاول ما تصرفش فلوسك على الكماليات لمجرد